شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم مكان اسطوري. انا جينا بهذه المدرسة، بس هذا المدرس الشرير حبسنا بهذا المكان ولازم نهرب باسرع وقت. بشوف حبايبي قبل لا ابدا هذا الفيديو الكل يخلي لايكات ووصل هذا الفيديو لاكبر عدد من اللايكات. يلا جيت متحمس؟ اي طبعا رونيا، قاعد تشوفون حبايبي انا اليوم داخل هاي المدرسة. هلا حتى انا كلش متحمس انه اليوم، بس اليوم احنا ايش راح نسوي بهذا المدرس؟ تعال جيجي خلينا نشوفه. وش قد مزعج حتى هو نايم، بس جيجي هذا ايش قد ياكل. يلا خلينا نقفز. والله هذا كل سنين. طبعا جيجي اصروا انه هذا بس ياكل وينام. شوف اسمع جيجي، شوف خلينا نفتح الباب. وهذا الشرير قافل علينا الباب، بس احنا لازم نشوف لنا مكان للهروب. يلا خلينا نضغط هنا. اي صح، يمكن منه اذا ضغطنا على هاي الباب راح نقدر نهرب. لا جيجي ما اصرنا هذا الباب. شوف اسمعني، اصور من هذه الجهة. okay ايش راح اخذ؟ okay راح اخذ هذه الطبلة. اي كل زين، انا شاريه طبله. اي هسه انا شلتها. جيجي يلا شوف لازم نشيلها وناخذها ونخليها بهذا المكان حتى نتسلق. يلا خلص عاد. اي هذا افضل مكان حتى واحد يهرب. يلا استعجل استعجل جيجي استعجل. يا وقفي، والله هذا ما قاعد يقفز. ويلا جيجي حاول مرة ثانية، وما اعرف بي جيجي صار كلش noob. بس خلاص انا جيت بهذا المكان. okay شنو هنا؟ ولا لا ما اريد. okay بس راح اجي هنا بهذا الطريق ومنه راح اقفز. يلا جيجي تعال. yes هوني وصلت. راني شنو هاي موجودة هنا؟ والله شغلات اسطورية. يلا جيجي تعال تعال استعجل، احتمال هذا الشرير راح يقبض علينا، لازم نستعجل. اي wow، ايوه اخيرا راح نهرب من هذه المدرسة. قدرت تقفز. هيا انتظري انتظري انتي، هسه احنا راح نهرب من هذا المدرس بدون ما يكشفنا. طبعا جيجي، وبس جيجي هذا المكان كلش خطر، ما اعرف راح نقدر نعبره بسهولة او لا. يلا تعال استعجل. روني بس والله اذا صحى من النوم وعرف بينا احنا هربنا، هذا يمكن راح يمسكنا ويعاقبنا. جيجي طبعا طبعا. يلا okay خل اضغط هنا واشوف ايش راح يصير. ايش صار؟ جيجي قاعد يشوف ايش صار، صار هنا اكو دخان. احتمال احنا راح نطير. wow رونيا، والله هاي القفزات اسطورية. يلا تعال جيجي، بس جيجي انتبهوا لازم تكون كلش حذر. وبعد okay راح نجي من هذا الاتجاه ونهرب. يلا تعال تعال. يلا رونيا، بس شنو انا جيجي هسه بعدها؟ احنا وين جينا؟ تعال تعال جيجي، من طريق الهروب من الدرج. والله هذا المدرس هسه يمكن بعد نايم واحنا هربنا. طبعا طبعا جيجي. okay صار لازم نضغط هنا حتى بعد يصعد المصعد. خل استعجل. وجي هذا صعد. اي اوقف اوقف يا مصعد. يلا okay احتمال راح يصعدني. يلا تعال. اي والله صحيح رونيا، هذا قاعد ينزل ويصعد. شوف اسمع جيجي تبعدك. ويلا تعال تعال. yes انا جيت. هسه احنا وين راح نروح؟ شوف اسمع جيجي، وصلوا منا طريق الهروب. بس جيجي لازم نقفز هنا. يلا تعال تعال. yes انا قفزت. يلا خل اركض على السريع. وجيجي ابتعد ابتعد، انت سديت علي الشاشة. تعال تعال رونيا، انا قدرت اوصل قبلك. هسه احنا وين راح نروح؟ شنو؟ جيجي شنو هذه غرفة بيها غرف كلش هواية. صحيح، من هذا الطريق راح نقدر نهرب. ايوه رونيا، هنا اكو درج. يلا خلينا ناخذ هذا الدرج. يلا خلينا ناخذ هذا الدرج على السريع. بس okay وين راح اخليه؟ اتصور انه اخليه بهذا الاتجاه. okay خلينا نجرب. وجيجي هذا الشمار. يلا okay راح اخليه بهذا الاتجاه. okay اتصور انه هذا الطريق كله زين. يلا خل اقفز. ومعقول اني وقعت؟ شنو وقعتي؟ شوف اسمعي، انا اصلا كل السيل انا قدرت اصعد. شنو؟ ومعقوله ما راح اوصل؟ وجيجي المسافة كلش بعيدة. yes انا خلي احاول مرة ثانية. okay لازم اقرب الدرج بعد اكثر وبعد راح اقفز. يلا ابا. يا تجتي رونيا. جيجي وين وقعت؟ يا نوبه ليش نزلتي هنا؟ بس يمكن هو صحيح الطريق منا. جيجي بس صحيح منا اكو طريق. يلا تعال استعجل استعجل. يلا خلينا نركض، يمكن احنا داخل الدكتات. هاي مال تهوية رونيا. صحيح انا قاعد اسمع صوت هذا الشرير. يلا okay اصروا لنا الطريق. لا تعال تعال. بس احنا وصلنا. شوف هسه احنا ايش راح نسوي؟ شو نزلت؟ جيجي صحيح منا طريق الهروب حتى دق الجرس. wow وجيجي لزمني. لزمج؟ انا ملزمني. ولا لا، هرب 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 جيجي. شوف اسمعني، لازم نشوف المفتاح على السريع. هذا المفتاح وانا كلش خايفة. شوف اسمعني، لازم نهرب على السريع، وحتى الشرير خال كاميرات بكل مكان. okay بس من طريق الخروج. اي باب اي باب. ولا لا جيجي هذا وراي قاعد يركض. okay صار هذا الباب. يلا افتح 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 هذا المفتاح. يلا افتحي افتحي رانيا. يلا تعال جيجي. بس والله انا كلش خايفة، معقول احد هسه قاعد يلحقني؟ الصورة سوا ابتعد. زين والله هذا الشيء حلو، حتى احنا خلصنا من هذا. طبعا طبعا جيجي. okay اصلا لازم نقفز هنا. يلا تعال تعال جيجي وراي على السريع. شلون الدرج؟ وانا سمع على بالي هذا الدرج. جيجي تعال تعال منا، صوب لنا طريقه تقفز. wow. رونيا هي صحيحه قاعدة تقفز. يلا رونيا قفزي على السريع. جيجي هذا المكان كلش حلو، بس معقول نمشي على هذا المكان؟ جيجي هذا كلش خطر، اقل خطأ اكيد راح اوقع. ينوبه اذا انت ما وقعتي انا راح اوقعك. يلا استعجلي. ابتعد ابتعد. يلا okay راح اتجفز هنا. يلا ابو جيجي كلش عجبني نهرب من هذا المدرس الشرير، بس جيجي راح نقدر نهرب منه بسهولة. انا ما اعرف. يلا صعدت صعد لقي. yes انا صعدت فوق رونيا. شنو جيجي هذه مال ملاكمة، وجيجي احتمال هذه راح تضربني، بس يلا okay جيجي يلا ابتعد ابتعد. yes انا قدرت اعبر. يلا ثانية هم خلنا استعجل. okay لازم نضغط هنا رونيا. okay وراها. okay هنا تسلقت. wow انا وقعت. اوه جيجي ايش فيك انت وقعت؟ يلا صراحة انزل هنا. جيجي يلا راح تعيد من البداية مو صحيح؟ لا انا جيت وراك اني. يلا تعال جيجي تعال. يلا كل زين. اصلا منهم راح نجي نقفز. وجيجي بح هذه القفزة الاسطورية. وجيجي وقعت. يا نوبه وقعت رانيا النوبة. وجيجي اكل من وراك، بس لو صراحة جينا نقفز قفزه عالية. انا وقعت. وجيجي هذه القفزة كلش بعيدة. اي والله صحيح، بس يلا okay انا جيجي بعد مستحيل اوقع من جديد. يلا اقفز يا جيجي. جيجي شو راح حصل؟ اصلا هذا المكان كلش بعيد، بس يلا okay خليني احاول اقفز. وجيجي هم قاعد اوقع. yes انا قاعد اقفز المرة الثانية، بس هم زين نجحت عندي هذه القفزة. انا راح اوصل قبلك. يلا راني انا قاعد اقفز. وجيجي انتظر انتظر. وجيجي احتمال هذا راح يجي يمسكك، بس على الاقل اذا انا وياك احتمال راح نواجهه ونتخلص منه. اوه هم وقعت. انت شنو كل ساعة قاعد توقعين؟ وجيجي بس هذا رجع من البداية، بس يلا okay خليني احاول حتى اقفز. يلا ابو wow. بس جيجي هذه القفزات كلش عالية حتى تخوف، يعني اقل خطأ انا راح اخسر. يلا بعد استعدي استعدي. كل الزين رانيا. يلا كافي كافي تصيرين نوبه. 2000 years later. yes انا جيجي راح اوصل لك. ايوه اخيرا اني وصلت. يلا رونيا يلا تعال قاعد انتظرك، بس ما اعرف احنا وين وصلنا. جيجي هذه بوابة الخروج. اي صحيح احتمال منها بوابة. يلا استعجل. افتح يا بوابة. شنو؟ رانيا شنو؟ كل شيء لازم نسوي. صحيح اكو طوبات، بس شوف هالطوبة ايش راح اسوي بيها؟ لازم انه ارميها. يلا روح يا طوبة. يا انا فتحت الباب. وجيجي انتظر انتظر. ومعقول انت فزت واني بعدني؟ بس يلا okay. ايوه واخيرا فتحت الباب. بس شنو؟ جيجي هذا المدرس هنا مو صحيح؟ يمكن هذا. لا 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 جيجي اركض اركض اركضي. ابتعد عني. جيجي هذا قاعد يركض وراني. وعنده سيارة كلش ابتعد عني. تعال جيجي هذه البوابة لازم ندخل بهذه الباب على السريع، وحتى مغلق كل الابواب المزعج. يلا كيف افتحي يا باب. احنا وصلنا باب. وين الطريق؟ وجيجي انت ما اعرف وين وصل. جيجي انتظرني انتظرني جيجي. لزمني هذا الشرير. وجيجي تهم لزمك، بس انت راح ترجع من نفس المكان، بس هون لازم كلش استعجل. يا هذا الشرير كل السريع وقاعد يلحقنا. يلا راني اركض اركضي. يلا الثاني راح نوصل. يلا كل الزين، بس اي باب هي الصحيح انا ما اعرف. وجيجي ما جاي اعرف حتى اتاخر. يلا اقفز باب. يلا okay انا هالمرة لازم اكون كل السريع واهرب منه، ومعقول هالمرة راح يتخلص مني. وجيجي معقول انت عبرت؟ اي طبعا انا عبرت رانيا. وهي البوابة اللي بالنص راح تشوفين ثاني باب، هي ادخلي بيها واقفزي على السريع. okay راح احاول جيجي، بس كون هالمرة ما يمسكني. okay yes انا تقربت. يلا okay خل اقفز هنا. اي صحيح هنا طريق الخروج. جت رانيا. كل الزين. بس جيجي انت وينك؟ وياك انا وياك. انا شفتك. يلا تعال تعال جيجي. okay هسه راح ناخذ هذه. يلا okay خل اخذ طوبة. لازم بعرن على هاي اللون الاحمر. يلا استعد يا جيجي. يلا روح على السريع. والله خطا خطا انا ما عرفت اجيبها. جيجي شلون هاي جيجي راح. okay لازم اخذ هذه الطوبه ولازم انتظر هذا اللون الاحمر. يلا انا قدرت اسويها. اوه جيجي شنو؟ شو ما اقدر اسويها؟ رانيا رانيا لازم ترمين قبل. اي صحيح. جيجي انا ضربتها كل الزين، بس وبعدها راح نصعد منه كل الزين. تعال رانيا لازم نوصل بهذا المكان. يلا تعالي اقفزي، يمكن راح نطير بالهواء. يا ساتر بس اكو ليزر. اوه جيجي هذا الليزر كله صعب. لا لا سهل سهل حلو. يا ساتر اي صحيح. جيجي انا بديت اعبر. okay كل الزين امشي نبتعد عن الليزر. لا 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 لا. وجيجي الا شوية انا ارتموت. yes انا وصلت. يلا انا قاعد انتظرك. يلا تعال جيجي انا عبرت. يلا استعجل استعجل. انا كلش اخاف من هذا الشرير. جيجي يلا وينك؟ تعال. انا جيت انا جيت. okay لازم منه. وجيجي معقول انا وقعت؟ يمكن انت وقعتي، لازم تقفزين. انا وين حتى ما اعرف وين. وجيجي انا مجمج اعرف وين. معقول رجعنا من نفس الطريق وجي احتمال هو هذا يكون الطريق بعد ما اعرف. يلا رانيا اركضي اركضي. اي صحيح هو هذا الطريق صح رانيا. احنا okay مركز 18 ايش قاعد يصير؟ صحيح جيجي صحيح. 18. يلا تعال جيجي تعال منا. احنا قاعد نمشي رانيا. بس جيجي شو معقول راح نقفز هذه القفزة، وهذه القفزة كلش سريعة. قفزه. بس هو جيجي تعال شوف شنو لقيت، مشروب بالطاقة. راح اصير مثل بابا. يلا كل جيجي وانا وقعت. wow والله اني اسطوري، حتى قاعد اقفز قفزات اسطورية. جيجي هذه القفزة كلش حلوة، حتى كلش سريعة. يلا ابو. هاي انا وقعت. وجيجي انت noob، انت ليش وقعت؟ شوف لا تقول عني noob، هي انت نوبه. يلا كوكسان بديت اوصل، قربت. يلا يا جيجي استعد، انا قاعد اقفز. قاعد تشوفون حبايبي اني قفزاتي اسطورية، وبس خطي جيجي قاعد يسقط. يلا صراحة اقفز. wow يلا جيجي وينك؟ هي هذا الشيء كله صعب. يلا يا جيجي. وجيجي سقطت. ايوه هم زين رانيا سقطت. راح من البداية. بس يلا okay انا عندي هاي السرعة الاسطورية. يلا خل اقفز. وهم وقعت. هي انا قاعد اكمل رانيا، انا راح اوصل الى نهاية هالتقفيزات. wow معقول جيجي انا كل هذا الطريق اللي جيته معقول راح اعيد؟ اي طبعا رانيا. yes انا وصلت يا جيجي. wow انا وصلت للنهاية. يلا okay جيجي هسه راح اوصل لك. معقول توصل قبلي؟ مستحيل. اي انا وصلت قبلك. وجيجي غلطت. wow. A few moments later. يا الصبر جيجي انا بديت اوصل للنهاية، وبس جيجي كل السرعة حتى انا قاعدة اخاف اسقط. يلا رانيا. ايوه اخيرا وصلت. رانيا وصلت. بس جيجي شنو هذا الصور راح مشروب الطاقة. رانيا افتح يا باب. عنده سيارة سباق. جيجي اكيد هسه هذا راح يسابقني واحتمال حتى راح يقتلني. يا انت ياسمين مستحيل انت تسبقني. جيجي هذه السيارة اني. ايوه رانيا يلا انطلق على السريع. جيجي هسه انا كلش متحمسة. ايوه يلا انا راح اسبقك. شو صار؟ okay جيجي okay شنو وين راح اروح؟ رانيا ما شو صار، يمكن احنا عندنا. ولا لا جيجي لازم تجي على السرعة وبعد السوق. يلا جيجي تعال استعجل. okay راح اجي من هذه الجهة. ويلا okay استعجل رانيا. اصلا لازم اسبق هذا الشرطي. او يا شرطي هذا الاستاذ. يلا خل استعجل. جيجي تو صرت؟ رانيا اني ما جيت، بس اني متت وعدت من جديد. يلا خل استعجل على السريع، لازم اسبقه. هي ابتعد عني. يلا okay هسه بديت اتقرب كل زين. انا لازم افوز عليه هذا المدرس الشرير. يلا okay هسه بديت اتقرب. ايوه جيجي كلش حلوة سيارة السباق. هذا الدفاع اللي موتني. ولا جيجي وقعت. yes انا رجعت للسباق انا وهذا المدرس المزعج. بس يلا كاني هالمرة لازم افوز عليه. وجيجي تونا جيجي. رانيا انا قاعد اتسابق ويا هذا الشرير. هي ابتعد انت. والله انا سقطت. وجيجي انتبه هذه اللعبة كلش خطره. بس يلا okay لازم اجي هنا وبعد okay راح اوصل هنا وبعد راح اوصل هنا. يبا جيجي wow. جيجي صورنا انا وصلت للنهاية. شنو؟ واني بعد يعني ما وصلت. بس جيجي شنو؟ ولا هذه مرحلة كلش صعبة. اصلا وصلت الباب. wow جيجي انا فزت. فزتي والعدان ليش انا خسرت؟ طبعا حتى هو خطير المدرس كلش حزين لين خسر. بس يلا جيجي تعال راح انتظرك. يلا استعجل. yes انا تقربت رانيا. هسه انا واخيرا وصلت وراح افوز. yes انا قاعدة اشوف جيجي. wow واخيرا جيجي وصل. يلا تعال جيجي. وبس جيجي خطي قاعد اشوفه حزين حتى قاعد يضربه براسه خطيه. والله رانيا هذا اللي هو خسر بالسباق. طبعا جيجي بس ايش راح نسوي؟ راح نتسلق هنا وجيجي ايش راح يصير هنا؟ طبعا رانيا اكيد لازم نشيل شيء حتى نقدر نصعد هنا. وما اعرف جيجي احتمال راح نتسلق وما اعرف جيجي ايش راح نسوي هسه. شوفي ايش راح تسوي يا جيجي؟ وفكر والله هذا الشيء كله صعب. شوف اسمع جيجي احسن شيء انه تشيلني. شيلك هي كلش ثقيلة. وانا قاعد اتسلق هنا عن صدوري. جيجي انا مسلقت. بس يلا وجيجي وقعت. والله انا يوم وقعت. وجيجي هذا المكان كلش بخطر ما اعرف شلون صاير حتى ما اعرف. okay هسه بديت اتسلق كل الزين. وشنو جيجي هذا كله صعب. بعراني لازم تفكرين صحيح. والله انا يوم سقطت. جيجي وش هذا المكان حتى ما جاي اقدر اعبره. بس يلا هسه انا قفزت. بس جيجي هذا المكان هنا شو راح اقدر اقفز له؟ okay اي صحيح. بس جيجي هذا المكان كلش صغير احتمال اقل خطأ انا راح اسقط. اي صحيح رانيا بس بعد كون حذره. okay يلا يا جيجي اقفز. يا مزين انا قدرت اقفز هالقفزه. وجيجي هم وقعت. وقعت. شنو؟ وانت ايش قاعد توقعين؟ يلا هسه انا وصلت هنا، يلا يا جيجي اركض على السريع واقفز، يا انا قدرت اقفز. جيجي مستحيل، اصلا هذه المرحلة كلش صعبة، حتى ما اعرف شلون راح اعبرها، بس يلا okay هسه لازم اوصل، معقولة جيجي يوصل وانا اوصل؟ مستحيل. yes انا وصلت لك جيجي، يلا خل اقفز. يلا تعالي رونيا. بس جيجي معقولة نكون احنا خرجنا من هذه المدرسة؟ صحيح رونيا، هسه انا بس يمكن الشرير قاعد ينتظرني، والله عنده طيارة مدري شنو عنده. اوه جيجي هذا المدرس المزعج، يلا تعال تعال، ولا لا لازم اقضي عليه، يلا موت. يبا رونيا يلا ارمي. ولا لا خليه يهرب خليه يهرب. وجيجي شنو؟ وجيجي هذا كلش قوي، يلا موت موت. رونيا هسه انا دمجته كلش هواية، بس ارمي على هاي النقاط الحمر، يلا ارمي عليه حتى وراها يموت نخلص. يلا يلا موت موت موت، يلا موت يا مزعج موت. والله كلش دمجني. جيجي يلا okay هسه انا راح اقضي عليه، يلا موت موت. wow يا اني انقضيت عليه. wow جيجي معقول احنا صرنا احرار ونحن نقدر نروح من هذه المدرسة؟ رونيا واخيرا تخلصنا من هذا المدرس الشرير، بس لازم نروح على هذا الباص مال المدرسة. صحيح جيجي اصلا هذا الباص راح يرجعنا لبيتنا، واخيرا راح نخلص من هذه المدرسة. wow يلا تعال جيجي وراي على السريع، لازم نصعد هذا الباص. okay بس جيجي راح اقعد اول وحده، دربك تقعد يمي. هذا المقعد الامامي مالتي، يلا افتح افتح انت يا باص. بس شنو جيجي؟ وش ما قاعد يفتح؟ ما اعرف، لازم والله ما ادري شنو هذا السيارة الغريبة العجيبة. وجيجي حتى قاعد اشمر علي هذا وحتى ما قاعد تنفتح. يلا افتح افتح. روني هاي بيها تفكير مو هيجي. 2000 years later. yes بعد محاولات كلش هواية، بس جيجي انت طلعت noob حتى ما تعرف تفتح الباص. شنو؟ هي اسمعني اني مو noob اني، بس ما اعرف ايش قاعد يصير باللعبة. يلا تعال جيجي تعال، بس احنا قعدنا بهذا الباص وانا قدرت افتح الباب. يلا جيجي تعال اقعد. yes اني جيت. yes وصل الباص. يلا ثاني خل انزل على السريع، بس يلا okay المرة وين راح اروح؟ يلا okay خل اطلع، اصلا احنا وصلنا للبيت. رونيا شو مو بيت؟ وجيجي هذا مو بيت. لا ابو رونيا احنا وصلنا لنهاية هاي المرحلة. يعني جيجي احنا فزنا، حتى ذولا قاعد يرحبون بينا. اهلا اهلا شلونكم؟ شوف اسمعوني، wow روني بحر القفزة الاسطورية، شوف اسمعوني انا قدرت افوز وهربت من هذا المدرس الشرير. اوه جيجي بح شوف شكله شنو صار. شنو؟ روني هذا كلش يشبهك هذا. شنو؟ يشبهني واني لك يا مزعج يا جيجي، انت ليش تحكي علي؟ تعال اقضي عليك. شوف اسمعيني روني، شوف خلينا نحتفل هنا، احنا قدرنا نفوز بهاي المرحلة الاسطورية. اسمع جيجي تعال تعال، قبل لا ننهي هذه المرحلة تعال اوقف يم هذا المدرس مع الشرطي، يلا اوقف اصور انه هذا الشرطي، احتمال انت راح تلبسه. شنو؟ هي متحول شكلي. شنو اني صرت روني؟ والله شكلي يضحك. بس جيجي شكلنا كلش يضحك، صرنا مثل هياكل. صحيح. يلا حبايبي هنا احنا وصلنا نهاية الفيديو، اذا عجبكم حطوا like واشتركوا بالقناة ما مشترك. نلتقي بفيديو جديد، مع السلامة.